عسلامة البنات، voilà رجعت لكم فيديو جديد. هذايا خبز، باش نعمل خبز بالشحم هكا كيف ما تشوفوا، شوية شحم منه ومنه، ومازال الصوص نتاعهم حتىش باش نحطو توا يحضر. الخبز هذايا عملت فيها شوية شوية سميد، وعملت شوية ملح، وعملت شوية خميرة، وخليته يرتاح شوي، وتوا باش نهز نحط الصوص نتاعي يطيب. انا ما عملتش برشا طماطم خبزه، عملت كعبه، عملت شوية بركة من الخبزه، وفوق منها الفلفل. قبلها حطيت البصل، حطيت البصل وحطيت الفلفل وكعبة الطماطم، وتوا هكا حطيت البصل bien sûr، حطيت فوق منها فلفل زينة. باش بالحكه مش normal، حطيتني انا في خاتم في. Voilà، c'est انا مانيش نعمل برشا، juste كيرتين انا وزوجي. Voilà، وتوا باش نحط نقطة ملح على خاطر هو déjà الشحم نتاعها مالح. على فكرة ردوا بالكم تحطوا الزيت خاطر الشحم يذوب. Voilà، هكا خليها على نار هادية تزيدوا حتى دقيقتين ولا ثلاثة، ومن بعد نرجع لكم نوريها لكم في. ايه البنات، كيف ما قاعدين تشوفوها هاكا طرية العجينة نتاعنا. Voilà، نعملها هكا صبعي يبقى فيها. انا كيف ما قلت لكم شوية ملح و يا ربي حني شوية خميره نتاع خبز bien sûr، شوية سميد. هذونا عملتهم ودوب ما لميتهم وعجنتهم يمكن دقيقة وخليتهم ارتاحوا، ومن بعد صبيت فوق منهم الماء سخون شوي بالطبيعة وخليتهم مرتاحوا. رجعت نلقاها شربت، بقيت يمكن درج درجين، رجعت نلقاها شربت الماء هذاك الكل. عجنتها هاي كيف ما قاعدين تشوفوا، عجينتنا presque حاضره. توا باش نعملها des boules صغيرين ونحطها في الطبق. لحظة واحدة نوريكم. هوني البنات، انا حبيت نعملها بالزيت زيتونه، عملت واحدة صغيرة حطيتها لولدي من غير شحم من غير حتى شيء، حطيتها تطيب، وهذيا وعندي واحدة اخرى صغيرة زاد، هذيا بركة باش نعملها انا وراجلي بشحم ونقسموها على خاطر شحم في الليل كيف ما تعرفوا ينجم يضر المعده. Voilà، et voilà، هذه طريقتنا، نعملها كان على النص وكهو. طويتها على الشيره الاخرى وسكرتها، يلزم تسكروها بالقدا باش الشحم نتاعها ما يطلعش على جنب. Voilà، هاي سكرتها من الشيرات الكل باش الشحم نتاعها ما يطلعش. Voilà اللون الخرافي، اللون هذا نموت عليه انا في الفطاير. هذايا فطيرة ولدي انا عملتها له. اللون هذاك ما تعملهولك كان الخميره يا اختي، هذاك هو يهبل يهبل يهبل. اللون هذا نموت عليه انا في الفطاير، في الرقاق نتاعنا، وتجيك طرية طريه، هي مهشهشه تهبل. يعني تحبها مهشهشه نزيدها شوي، تحبها طرية تجيك طريه. انا نحبها طرية شوي باش نمدها لولدي شوية اخر. كاهو نحط الفطيره نتاعنا الاخرى تجيب، والفطيره الاخرى كيف هكا باش نعمل. Voilà البنات، ها هاكا تجيب الفطيره نتاعنا. انا عملتها على نار متوسطه، ما تعملوهيش على النار هادية طول، ما تعملوهيش على نار fort، يعني كيكا تنجم تتحرق لكم. على هادي تبقى الغدوه باش تجيب نار متوسطه، خليها تبقى دقيقة ولا اثنين من اللوطه، من بعد دقيقة ولا اثنين من فوق وكهو، من غير ما تبقى تعاود وتقلب وتقلب وتقلب. Voilà، تجيب نوريها لكم.